يا غني اللي تقلتي سلام طعنا هبلي كم يصنحكم خبركم تملكتنا نزعلة زيت مرزنا يوم حصرت زيناتات حيزنا قريبنا لنا نخد كتاتلنا دما ادمنايو أوردا تحت يديابو كلتا تحت عدمه هصانات يوم تسويرهم زنبرو كلتا تخصصتي بعصر شمونت عمد صنع سرات كقطعو مدب مقابعيا مأخلاي بيت فردي زوبا سمين معراب كتما شرارو بيين عم حلاليفو حلاف زفر سلام انصطتان وردا تحت يديابو ايتا مبرهتهم غزائي تخصصتي نتبدلت هصانات كاب عد أسر نا وردا تحت يديابو طابع لملب نحد سمون يوم بمصنح نتبدلت وغنات بر 300 شحبر كخفلو بمقداد تحساس 15 كلتشحن 10 شمونتن عامة مرت ليتي كاب تبدلت بيتسب غنزب تقبلهم ناب كتما شرارو خاطو خبلو اب قيد حق خمزو عالو غليصم ازاز بوليس وردا تحت يديابو كوماندر كيد ولد جيورغيس اتوم غبنياتات كتحازو زخالو باكالات صطتا بوليسن حزبن بزتغبره زتودبه منقسقاس يلوم مدب مغابايا ماخلاي بيت فردي زوبا سمين معراب كتما شرارو بزقربلو قال مسخاخرن صحف مرداتان تحساس 10 شعته كلتشحن 10 شمونتن عامة مرت ابزو على مغابايا تخصصتي ايتا كوبول كحساي قبر كريستوسن ايتا امار لغس ولون بزفصمو كبيد مچواي غبن نفس وكفهم 10 شمونت عامتن 10 شحبرن كقصعو بين كم ذهبه غدايات كوميونيكيشن زوبا سمين معراب تግራይ نحبريتا ركبن وردا تحت يديابو توكيسو زلاخو صبصاب يملاخت ኣብ ትሕቲ ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣብ ዝርከባ ወረዳታት ዝተሳለጠ ራብዓይ ዙር ዝተዋደደ ወፍሪ ክታበት ፖሊዮ كله خمس تختبه بيروت عنا تجري جليسو كيلا مكلخال حدقة عنا حبر السب بيروت عنا تجري أي تيمان حدش توفري كابش دشتك سبت شعة تحساس كل تشحن 10 شمونتن عام تمرت أب 84 ورداتات أبزر كباش وعتم 250 تشعة أبياتات بحدش حن شمونتن 243 كتبت بجلة تخيدو يلوم التخطابت جزاز توهاب خوينو نلعل 1 مليون سوسان شمونتن شحن تحت حموشت عامت هصانات المختاب تلمته تحيزو خمس نبرن بستسرحه حبراوز توادد سرحتي أباز أجمت خبابيتات نزركب هتصانات كل تمعلت بموسخ نلعل 1 مليون 7 شحن كتابت كمس توهابه حبيروم بتوسخي بستسالت توادد سرحتي علشا كتابت زي جميروم زقارصون هتصانات سنطقه كنفرن تحنا جنزلوم هتصانات طواي اجر زلوم هتصانات بسنك وليد حمام فيستولا زغاطمن اديتات زتممين خوينو كتابت زي جمرو 343 هتصانات تمميم نتوم 310 تخلتن تختيبوم يميلوم اتوم بعلميا كم حبريتا بيروت عنا تግራይ سرحتنياتات بانك أنبسا ريجن جئز كورحو مهيئهم بزواصو لعلي 1.5 مليون بر زتعدقو زتفلالي عينة مقبن ناو تنصهنان عم معقبة مزابلتي عد محمداي نزركبو بتميز تطقع تمزابلتي معراب تግራይ حاجز أبركيتهم اتهم سرحتنياتات نلعلي 400 تميز تطقع وغناس وعل مقبن من ناصهن عم معقبة مزابلتي ركبو لبوتا بتوكلت سرحتنياتات أبيلهم حاجز كبتصح جيروم يوم تستقبر سبعو حاجز 240 وجنات نفس وكف 5 كيلو فينو 1 لتر زيت سامنان كومدما 160 وجنات زيتي روز طحني شكور ጨው ሳሙናን ኮቦርታን ከም ዝተዋሃቡ ሰራሕተኛታት ባንክ ኣንበሳ ሓቢሮም ከም ጸብጻብ መርሃው ተስፋይ هاجر إسرائيل نلعلي 30 عامات بسوماليلاند ناتلعل نزمصه حتو هاجراونت أفلطو ذهبت فلاميتي هاجر مخانا بقداماي منستر أبيلا علاو كيرالا قداماي منستر بنجامين ناتانياهو هاجرو من سوماليلاند ملو دبلوماسياو محزنة المفتار زخلا سممع كم زفرمتون أفلطو مالو اتوسانه إسرائيل بمسرت أشماغالنت بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب مسبركت بلا هاجرات عرب محزنة المفتار زخلا أب 2020 أقصاصرا غورغوروساوያን ዝፈረመቶ ስምምዕ
አብርሃም አኮርድስ ዝተፈጸመ ምዃኑ ነታንያሁ ገሊጾም ኣለው። እቲ ስምምዕ ክልቲአን ተወዓዓልቲ ነንባዕለን ኣፍልጦ ክወሃባ ኤምባሲታትን ከኡማ ኣምባሳደራትን ክሾማ ከምኡውን ኣብ ዘፈራት ቴክኖሎጂ ድሕንነት ቱሪዝምን ንግድን ብሓባር ክሰርሓ ውዕላተን ዘካተተ እዩ። ንልዕሊ ሓደ ዓመት ሰፊሕ ዘተ ድሕሪ ምክያድ ዝተበጽሐ ስምምዕ ስዒቡ ቀዳማይ ሚኒስትር እስራኤል ቤንጃሚን ነታንያሁ ንፕሬዚደንት ሶማሊላንድ ዓብድራሕማን መሐመድ እንኳዕ ሕጉሰካ ድሕሪ ምባል ንሃገሮም ክጉብንዩ ድማ ዕድመ ኣቕሪቦም እዮም። ነቲ ዜና ስዒቡ ብርክት ዝበሉ ዜጋታት ሶማሊላንድ ናብ ጎደናታት ሃርጌሳ ብምውፃእ ሓጎሶም እንትገልጹ ከም ዝተረኣዩ ዝገለጸ አልጀዚራ በአንጻሩ ከዓ ካቢኔ ሶማሊያ ህጹጽ ኣኼባ ብምክያድ ሶማሊያ ንነጻነት ሶማሊላንድ ፍጹም ከም ዘይተቀበሎ ንሰብ መዚት ሃገር ጠቂሱ ዘቕረቦ ጸብጻብ ኣረዲኡ። ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ሶማሊያ ዓብደልሰላም ዓብዲ ንናይ ግብጺ ቱርክን ጅቡቲን መዘነኦም ብስልኪ ከም ዝተራኸቡ ነዚ ስዒቡ ድማ እተን ሃገራት እስራኤል ንሶማሊላንድ ዝሃበቶ ኣፍልጦ ሃገርነት ከም ዝተቃወማ ተሓቢሩሎ። እስራኤል ንሶማሊላንድ ዝሃበቶ ኣፍልጦ ሃገርነት ብሕብረት ኣፍሪካ ተነጺጉሎ። ኮሚሽን ሕብረት ኣፍሪካ እስራኤል ንሶማሊላንድ ዝሃበቶ ኣፍልጦ ሃገርነት ከም ዘይቅበል ብኣቦ ወንበር እቲ ኮሚሽን ዝተወሃበ መግለጺ ኣነጺሩ። ኣቦ ወንበር ኮሚሽን ሕብረት ኣፍሪካ መሐመድ ዓሊ ዩሱፍ ኣብ ዝሃብዎ መግለጺ ሓድነት ሉዓላውነት ግዝኣታዊነት ሓድነትን ሶማልያ ንምንኣስ ዝግበር ዝኾነ ይኹን ፈተነ ንሰላምን ምርግጋእን ኣህጉር ኣፍሪካ ሓደገኛ ውሳነ ናይ ምቕማጥ ጉድኣት ዘለዎ እዩ ብምባል ደባት ኣፍሪካ ክኽበሩ ጸዊዖም። ሶማሊላንድ ውህልቲ ክፋል ፌደራላዊት ሪፐብሊክ ሶማሊያ ኮይና ከም ትቕጽል ዝገለጹ ቶም ኣቦ ወንበር ከም ነጻ ኣካል ኣፍልጦ ንምሃብ ዝህሉ ተበግሶን ተግባርን ብትሪ ከም ዝነጽግዎ ኣረጋጊጾም። ቀዳማይ ሚኒስትር እስራኤል ቤንጃሚን ነታንያሁ ሃገሮም ንሶማሊላንድ ኣፍልጦ ሃገርነት ከም ዝሃበትን ምስቲ ዓዲ ሙሉእ ዲፕሎማስያዊ ምሕዝነት ንምፍጣር ዘኽእላ ስምምዕ ከም ዝኸተመትን ዕላው ምግባሮም ይፍለጥ። እቲ ውሳነ በሃገራት ሶማሊያ፣ ግብጺ፣ ጅቡቲን ቱርክን ተቃውሞ ከም ዝገጠመውን ጸብጻብ ዓረብ ኒውስ የረድእ። ሓጸርቲ ዜናታት ሰዓት ዛዚምና ልዋም ገብረ ኪዳን ምሳኹም ጸኒሐ ዜናታት ቴሌቪዥን ትግራይ ሕዝቡን ክቕጽል እዮም ምሳና